بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن كراما كاتبين يعلمون ما كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما يعلمون ما تفعلون وإن
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم.